لا، عندهم. انا كنقول لك الجهة هي هما كيسميوها رسميا، يعني شعبيا ورسميا كيسميوها الجهويه، ماشي الجهوية الموسعه ديالنا. لا، ماشي الجهوية ديالنا حنا. الجهوية ديالهم، الجهوية هي ديك المناطقيه، هي المناطقيه، هو الصراع الجهوي. عندهم الجهوية كيعانيو منها. شوف، انا على المسؤولية ديالي الشخصية شفت لو كان المغاربة يسكتوا مده ديال شهرين، وهذه مستحيل طبعا منهم، انا ما نقدرش. المهم انهم يحبسوا ما يبقاوش يهضروا على الجزائر، تفرقع بيناتهم. يعني هذه قنبلة موقوته ما فيهاش. شوف، قلت لك، شوف، وسجلوها عليا هذه مزيان. شفت لو كان يسكتوا، لو كان شفت الخطاب ديال الملك اللي كان قال لنا ما ديروش وما تفعلوش، شفت لو كان التزمنا به، لو كان التزمنا به تفرقع عنده. ولكن ما غنقدروش، التحكم في la foule c'est très difficile، c'est très difficile، و surtout مع التيك توك، تويتر ومستحيل، ماشي على التيك توك. و surtout مع ال bots دابا وليتي تتهضر.